هو ليه في ناس بتبقى حساسة جدا من فكرة إنها ممكن تغلط، بل لو غلطت على طول تلاقي فيه صوت قوي جدا جواها بيقول لها أنت فاشل، أنت سيء، أنت لا تستحق. وتبتدي مرحلة جلد الذات وانتقادها بشكل عنيف جدا. يا ترى الناس ديت حساسة ليه كده تجاه فكرة الغلط؟ ويا ترى الصوت الداخلي اللي بيطلع جواهم دوت مصدره إيه؟ طيب، الحقيقة إن الصوت اللي بيطلع جوه الناس ديت بيكون هو نفس الصوت اللي لما كانوا بيغلطوا وهم صغيرين بيقول لهم انت غلط مش انت غلطت. والحقيقة ان في فرق كبير جدا بين الجملتين، وده الفخ اللي فيه كتير من الآباء والأمهات بيقعوا فيه أكيد بدون قصد. طيب تعالوا كده نوضح الفرق بين انت غلطت وبين انت غلط، ويا ترى كل جملة فيهم هتولد لي شخص شكله عامل ازاي. طيب، اول حاجة هبتدي بانت غلطت. انت غلطت يعني انت انسان اسأت التصرف في موقف معين، ممكن تكون الغلط ده والإساءة دي كبيرة جدا فلازم تتعاقب، ولكن ولا الغلط ولا العقاب هيبقى حاجز بينك وبين حبي ليك واهتمامي بيك واحتوائي ليك. يعني العقاب عمره ما هيمنع ان انا اطبطب عليك، العقاب عمره ما هيمنع ان انا اخدك في حضني، العقاب عمره ما هيمنع ان انا اديك اهتمام وحب واحتواء. وهنا انا العقاب بيترجم عند الطفل ان هو هيطلع شخص مسؤول، ان انا هنا بتعاقب عشان انا هنا غلطت مش عشان انا شخص مرفوض. زي ما في ثواب في عقاب، وهنا انا بوصل رساله واضحه جدا للطفل ان انا عايزاك تطلع مسؤول وعندك تحمل لمسؤوليه تصرفاتك. طيب، تعالوا بقى نشوف الجانب التاني. انت غلط. انت غلط بتترجم عند الطفل يعني انا مرفوض، يعني انا سيء، يعني انا فاشل، يعني انا ما استحقش. لدرجه ان في بعض الاباء والامهات بيمنعوا اي اهتمام واي احتواء واي مظاهر من مظاهر الحب للطفل ده كعقاب ليه على خطأه، او عقاب ليه ان هو ازاي ما حققش المطلوب منه، ازاي ما تطلعش من الاوائل، ازاي ما تجيبش الميداليه الذهب، ازاي تكذب، ازاي تتصرف غلط. وبالتالي الطفل بيفهم انه لازم يبقى بيرفكت في كل حاجة، ودايما نظرة الناس ليه وحبهم ليه واهتمامهم بيه هيبقى مربوط بقد ايه هو ناجح، والنجاح ده هيكون مربوط بالنسبة له بقد ايه هو ما بيغلطش وما بيعملش حاجة غلط. وهنا بيتولد عند الطفل احساس او مشاعر اكيد كلنا سمعنا عنها، وهي التعلق غير الآمن. يعني ايه التعلق غير الآمن؟ في الحقيقة ان هو بيترجم لثلاث أنماط بيظهروا على الإنسان لما بيكبر. وآخر نمط فيهم هو أشهر حاجة ممكن نكون بنعيشها وشفناها على شخصيات حوالينا. أول نمط هو إنسان بيتجنب إن هو يدخل في علاقات وطيدة مع الناس اللي حواليه. ليه؟ لأن هو شايف إن الناس ديت طول الوقت هترفضه، طول الوقت هتنتقده، فبالتالي عشان يحمي نفسه من أي نقد وعشان يحمي نفسه من أي رفض بيختار إن هو يدخل نفسه جوه بابل خاصة بيه هو، مش عاوز يختلط بحد، وبالتالي بيكون ده شخص انطوائي بيتجنب أي علاقات وطيدة مع الأشخاص الأخرى. النمط التاني بيكون شخص مش مفهوم، يعني على قد ما هو عاوز يقرب للناس على قد ما الناس بالنسبة له مصدر إزعاج وقلق، لأنه طول الوقت بيكون خايف من الرفض، طول الوقت بيكون خايف من الانتقاد. فعشان كده ممكن تلاقيه أجريسيف جدا ناحية كلمة اتقالت له، والكلمة لا تحمل أي شيء، ممكن تكون اتقالت من باب النصيحة ولكن هو ترجمها ان انت بترفضني وان انت بتنتقدني، فبالتالي انا رد فعلي ممكن يكون اجريسيف جدا على خيالات في دماغي انا واحساس بالرفض نابع من جوايا انا مش بالشخصيه اللي قدامي. وبالتالي ده بيكون علاقات مضطربه، واغلب الظن بتبقى علاقات سطحيه لانه مبيبقاش برضه قادر ان هو يعمل علاقات وطيده. اخر نمط ودوت بيبقى شهير جدا وبنشوفه في ناس كتير بتقدم تضحيات كتير، وطول الوقت بتبقى مقدمة راحة الناس وطلباتهم على راحتها الشخصية، وهي الناس اللي بتبقى عندها قناعة انها طول الوقت لازم تقدم للي قدامها
حب واهتمام وتلبية طلبات علشان اللي قدامها يحبها، وطول الوقت هي شايفة إنها لا تستحق الحب إلا إذا قدمت زي ما بيقولوا كده فروض الولاء والطاعة. طبعا الشخصيات دي لفترات طويلة جدا في حياتهم بيبقوا مستنزفين وبيبقوا مستبيحين، لأن هم بيكونوا وضع استغلال من جانب الناس اللي حواليهم. الهدف من الفيديو ده ان احنا نركز جدا في الالفاظ اللي بنقولها لاولادنا، ونركز جدا في تصرفاتنا معاهم، واوعى نربط حبنا واهتمامنا وعاطفتنا عليهم بحجم انجازاتهم وحجم تصرفاتهم هي صح او غلط. الثواب والعقاب مطلوب، ولكن الحب والعطاء لازم يكون غير مشروط.